السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة الميمات؟ ياك كلشي بخير؟ عيدكم مبارك سعيد. واخا جات معطلة شوية، ياك بخير، امور هانيه. الكبيده ديالي اليوم جيت نشارك معاكم ان شاء الله واحد الحلوة كتجي زوينة بصراحة. المقادير ديال عدوستي هي اللي مولفه كتصايبها، ايوا عطاتني المقادير وقلت علاش ما نجربهاش معاكم. كملوا الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا كي جاتكم. المهم البنات، درت 4 البيضات، درت 3 الكيسان ديال السكر glacé، انا طحنت غير سنيده واللي عنده شي حاجة يديرها. درت 3 الكيسان. المهم البنات، 2 كيسان ونص ديال جلجلان. جلجلان البنات حمرته شوية تا ولا اللون ديالو مذهب وخليته تبرد، عاد درتو البنات. المهم 3 الكيسان ديال الزيت، قد سكر glacé قد الزيت. المهم البنات، الحلوة سميتها حلوة القرقاعه. ما نقولش لكم البنات كيفاش كتجي، وكتجي بحال القرقاعه، الشكل ديالها بحال القرقاعه. غير كملوا الفيديو حتى الاخر وغادي نشوفوا، غادي تحمقكم البنات، غتجي زوينة بزاف. المهم انا درت كمية ديال الزيت الاول وخنخلط مزيان، عاد نزيد الزيت الاخر غير باش داكشي يندمج مزيان. المهم البنات غير قبلوا على التصوير، كنت ما عنديش كيفاش ندير، ما لقيتش لي يصور ليا، لهذا غير قبلوا عليه وصافي. المهم البنات هي الحلوة غتجي زوينة ما نقولش لكم. ايوا غنزيد الكاس الثالث. بغيت نقول الكاس الثاني البنات، ما تدوش عليا، ما نقولش لكم ولادي ما خلوني ندير حتى شي حاجة، حتى ما الزيت كفحوه ما نقولش لكم. المهم غير قبلوا صافي. المهم زدت الكاس الثالث البنات، درت الدقيق، درت 2 خمارات. انا ما عبرتش الدقيق شحال هزات ليا. المهم غتبقاو ديروا في الدقيق حتى تحسوا بها تجمعات، هانتوما غتشوفوا على الاخر. تبقاو تزيدوا الدقيق غير بشوية بشوية حتى تشوفوا الخليط ديالكم شحال غادي يكفيه. ايوا البنات بقاو نديروا الدقيق تتجمع لينا العجينة. انا كتحمقني عباد الله على الشكل والمذاق ديالها، كيجي زوين بالخصوص مع الجلجلان. ما نقولش لكم ان شاء الله غتولوا كل عيد ديروها، واخا لحت الفيديو متاخر ولكن البنات غير ال connexion. ايوا البنات راه كنطيب حدايا في البهله، حتى هي جات غزاله ما نقولش لكم، تندير ان شاء الله نحط لكم فيديو ديالها. ايوا البنات ها السر ديال هاد الحلوة القرقاعه، خاصكم تكون عندكم هادي، تكون عندكم هاد الحكاكه البنات، هي فاش كتحكوا العجينة ملي كتجمع لكم العجينة. المهم على هاد الشكل غتبداو تحكوا، كتحكوها في هذيك باش كتجي تبارك الله مشوكه، كتجي بحال القرقاعه. المهم البنات شوفوا الجميع كي داير، كتبقاو تجمعوا غير بشوية غير بصبيعاتكم حتى كيتجمع لكم غير شوية. المهم كتلاقى تجمع، ماشي كتكرزوها بزاف، غير بشوية حتى كتجمع لكم العجينة. شفتوا البنات، ما نقولش لكم كيجي الشكل ديالها زوين وانيقه البنات، كتجي بحال شكل القرقاعه. يعني شوفي عدوستي هي الله يعطيها صحيحتها، حتى هي سايرة قاديه معانا. ايوا اختي المقادير ديالها تبارك الله هي اللي مولفه كتصايبها قبل ما نجيو حنايا. ايوا البنات درناها في اللاطه. ايوا حتى انا نشارك شوية، حتى انا بديت كنجمع. شفتوا انا قربت لكم الفيديو. شفتوا البنات، ها نتوما الكبيده ديالي ملي طابت اللاطه الاولى، شوفوا تبارك الله كيفاش جات محمرة ما نقولش لكم. شفتوا كتبقى ديك التشويكه الفوق بحال دايرة بالفرشيطه، ولكن هي راه غير مجموعة غير بحال هكاك. ها نتوما البنات انا لاقيتها بالشكلاط، كديري ذوبي الشكلاط وكتلاقيهم. ما لقيتش اللي يصور ليا، لهذا البنات ما صورتش. شفتوا تبارك الله كيفاش كتجي زوينة ما نقولش لكم، كتجي غزاله البنات، لا في الشكل ولا في المذاق ما نقولش لكم. جربوها وردوا عليا البنات. الا عجبكم الفيديو البنات ما تنساوش الاشتراك في القناة وال like البنات، شي commentaire زوين، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.